بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق
الباسط الخافض الحكيم الوضوء الرافع الحكيم المعز الحكيم الودود المجيد المذل الحكيم الودود المجيد السامي البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور على جنان
الحسيب جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جليل الكرم جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله كريم جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان الحكيم جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان الودود والمجد جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا مجيد والباقي جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان مثل الشمس جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان شهيد الحق جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان قوة جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله الوكيل جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان قوي جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان عظيم جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله الولي جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله الحميد جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان الحكيم محسن جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله مبدئ جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله المعيد جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان جنان يا الله جنان المحيي
الحي جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال القيوم جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال الواجد جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال الماجد جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله واحد جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال الأحد الصمد جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال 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 يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا قادر جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا المقتدر جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال المقدم جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا آخر الأول جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال ولو الأرض جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال آخر الظالم جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال آخر جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال الوالي جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال الوالي جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله البر التواب جلال جلال يا الله جلال جلال المتقى جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله قيموا جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال قيموا جلال جلال يا
الجلال والإكرام. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال المقسط الجلال. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال سامع الغني. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال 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 يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال المغني. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله المانع. جلال جلال يا الله، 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 جلال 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 يا الله النور. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال الحكيم الوضيع الهادي. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال الحكيم الوضيع البديع. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال الحكيم الودود المجيد الباعث الباقي. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال الحكيم الوارث. جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال يا الله، جلال جلال الحكيم الرشيد.